سلام، ان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم بالف خير. اليوم جيتكم ب dessert بزاف بزاف بنين، ماكمش رايحين تندموا عليه. تحلية à peine تديلك 10 minutes من وقتك، ناجحة 100%، تخرج لك exactement كيما هكا وال goût ما نحكيلكمش، تجي on dirait Danette وبنينه على ال flan. القوام تاعها خفيفة بمكونات جد اقتصاديه، بلا بيض بلا زبدة بلا فرينه بلا جيلاتين وبلا chocolat. Oui, بلا شوكولا. اذا حبيتي grand maximum زيدي غير 3 حبات. و l'avantage تاع هاد الوصفة c'est que في الذوق تجي خفيفة، وكي تبرد تمدلكمش قشرة من الفوق وتعطينا un rendu final جميل وراقي. ما عليكم الا تجيبوا quelques ingrédients في متناول الجميع، تخلطوهم bien، ديروهم فوق النار وتكملوا تخلطوا، زيدوا لهم ثاني مكون اساسي ومكون اخر اختياري، تعمروا les verrines تاعكم قبل ما تبرد. ما تحتاجوش تغطوها بال papier film parce que مش حيدلكم قشرة من الفوق، وانتم تحصلتوا على هاد le rendu final. هاد الوصفة بالذات نجمو نبدلو فيها غير مكون واحد ونستعملوها ك ganache pour les tartes تاعنا، تعطينا واحد le goût بزاف بنين. راني déjà دايرتها في une tarte au chocolat، غير نسلك le montage تاعها ان شاء الله نحطها لكم. ما تنساوش برك الاشتراك وتفعيل الجرس باش كي نحطها تلحقكم une notification. ونفوتوا لطريقه التحضير بالتفصيل. بسم الله، نجيب une casserole نفرغ فيها 3 كيسان حليب بارد. الكاس تاعي يرفد 250 مليلتر. هنا رايحة نعطيكم عبر 3 كيسان، و si حبيتو عبر كاس قولوا لي في التعليقات، parce que كاين اللي يبغي يدير زوج كيسان عبر زوج كيسان، كاين اللي يبغي يدير عبر 4، كل واحد وكيفاش على حسب شحال من verrine حابين ديروا. Après نضيف 4 مغارف ونص سكر عادي، سكر cristallisé، الملعقه تكون كبيرة. ونجيب صفايه شوية كبيرة نغربل فيها 3 مغارف كبار تاع مايزينا. المايزينا ما تنزادش على حليب دافئ parce que راح لكم حبيبات. 3 مغارف كبار تاع كاكاو، ونغربل bien بهذه الطريقة. من بعد كيبقاو لي هاد الحبوب في الاخير، نجيب ملعقة صغيرة ونمسحهم bien مع الصفايه تاعي، ما نرموهمش باش ما نقصوش من مقادير الوصفة. Après de préférence جيبي fouet وخلطي bien المزيج تاعك حتى تتحلل كامل هذيك المايزينا الكاكاو، حتى تحصلي على مزيج متجانس. هنا حركت لكم بالملعقه غير باش تشوفوا la texture plus tard كيفاش تولي، بصح نتوما حركوا بال fouet حتى سهل بزاف عليكم العملية، mieux que تحركوا بملعقة. Voilà نقعد نخلط بهذه الطريقة حتى تذوب لي كامل هذيك الكاكاو في الحليب. Une fois تذوب لي كامل هذيك الكاكاو في الحليب، نديرها على نار متوسطه ونواصل عملية التحريك. ما لازمش كامل تحبسوا parce que une fois تحبسوا راح لكم حبيبات، وهذه دوها قاعدة في كامل les recettes تاعكم. اي recette كم رايحين ديروها فيها مايزينا، المايزينا تندار على حليب بارد وتتخلط حتى تذوب كامل. من بعد une fois ديروها فوق النار واصلوا عملية التحريك، ما لازمش تحبسوا باش يجيك المزيج تاعك مع التالي متجانس وما فيش هذوك الحبيبات. Voilà une fois الخليط تاعك يثقل بهذه الطريقة، تواصلي عملية التحريك toujours. Une fois يبدا يغلي كيما هكا ويدير لي هاد الفقاعات، هنايا نطفي ونضيف هنايا ثاني مكون اساسي اللي هو un pot تاع Danette فيه 150 مليلتر، نضيفو كامل. رايح يعطيكم واحد le goût بزاف بنين. ونخلط bien. هنا Danette حتضيف لنا ذوق بزاف بنين في la recette تاعنا. نذكر بلي هنا راني مطفيه على النار. Voilà نخلط bien. بعدها نضيف 3 حبات شوكولا، ولكن تبقى هاد 3 حبات اختياريين، si ما عندك شوكولا معليش، و la recette تخرج لك sans chocolat عادي جدا. Juste انا نحب هنا نضيف 3 حبات chocolat parce qu'elle va neutraliser l'arrière-goût تاع الكاكاو، تمحي لي شوية l'arrière-goût تاع الكاكاو. وفي الاخير راح تعطيك ذوق بزاف بزاف بنين. كامل هاد المكونات مع بعض كي تذوقيهم راح تعطيك ذوق يشبه شوية الذوق تاع Danette، ويشبه له حتى في la texture تاعو. Après نجيب les verrines تاوعي. Les verrines هنا اللي استعملتهم يرفدوا 820 مليلتر، ونبدا نعمر les verrines تاوعي. هنا تنجمو تفرغوا directement ب la casserole تاعكم في ال verrine. Juste باش تشوفوا الخليط تاعي والكثافه تاعو كيفاش دايره، استعملت une louche. Sinon نتوما تنجمو تفرغوا directement، ولا وسختوا les verrines تاعكم، c'est pas grave، دوك نوريكم كيفاش تنظفوه. وهنا les verrines تاعكم تعمروهم وهو سخون، ما لازمش تخلوه يبرد. Voilà، نعمر les verrines تاعي بهاد الطريقه. هاد la recette راح تجيكم بزاف خفيفه، مش راح تجيك بزاف ثقيله، parce que كاين par exemple نفس la recette ندير pâte à chocolat، 4 معالق ونصف فرينه، ولكن le rendu final ما يجيش نفسه. اللي تندار بالفرينه وباطا كاملة شيكولا راح تجيكم بزاف ثقيله. Voilà، تجي شاده روحها و le goût ما نحكي لكمش، تجي بزاف بنينه، زعما vraiment جربوها، ما كنتش رايحين تندموا عليها. Et voilà، الكمية اللي استعملتها انا عمرت لي ربعه من هاد les verrines. هاد les verrines تلقاوهم un peu partout في الاسواق. Voilà، بهاد الطريقه. Après نجيب ملعقة ونبدا ندور بهاد الطريقة من المحيط الى المنتصف تاع ال verrine تاعي باش يعطيني سطح متساوي. ندير نفس الشيء pour les deux verrines اللي باقيين لي. هذه تنجم ديريها si حبيتي تحطي les verrines وحدهم، ما تزيديش par exemple crème chantilly من الفوق. Par contre si حبيتي تزينيهم ب crème chantilly من الفوق، c'est pas obligé ديري هذه l'étape. نذكركم باللي هنا ما تستعملوش un papier film، على عكس la recette اللي ديروا فيها une tablette de chocolat. Après نجيب un papier ونقيهم بهاد الطريقه. Voilà، نقي les verrines تاوعي bien بهاد الطريقة ونبدا ندور، نحكم ال verrine تاعي ونبدا نقي بهاد الطريقه. هاد الوصفة ثاني ننجمو نجربوها ب la farine، ولكن ما تعطيناش نفس la texture مع التالي. ويبقى التزيين اختياري. Voilà، بعد ما نظفتهم après نديرهم يبردوا في الجدار تاعي، تنجمو تزينو كيف ما حبيتو. Et voilà، بعد ما بردت التحلية تاعي، voilà، يجو بزاف ظراف. Et pour le goût ما نحكي لكمش، تجي بزاف بنينه، ما تجيش بزاف حلوه، genre vraiment في عبرها. ويبقى التزيين اختياري، انا هنا زوقتها ب des noisettes، تنجمو même تزوقوها ب la crème chantilly. انا هنا فضلتها sans crème chantilly باش نستبن complètement dessert تاعي وفاني يكون خفيف. Voilà كيفاش تجيني. Voilà، تجي شاده روحها و le goût ما نحكي لكمش، تجي بزاف بنينه، زعما vraiment جربوها، ما كنتش رايحين تندموا عليها. وهذه هي وصفة اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. جربوها وقولوا لي كيفاش جاتكم في التعليقات، وما تنساوش تابونيو la chaîne. Et à la prochaine.